السلام البنات، كدايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ مزيانين سعدانين فرحانين؟ نتمنىكم احبابي تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. يوم جديد وفيديو جديد مع اختكم عالم سميرة للاقتصاد والتدبير المنزلي. ايه اختي وحبيبتي، الاقتصاد والتدبير على حقه وطريقه، بشوية وبالمهل ودقة دقه ان شاء الله حتى توصلي. كما كتعرفوا البنات، الحمد لله والشكر لله، حنا في بداية الشهر وفي بداية الميزانية وبداية الحصيصه. غنبقاو نهضروا نهضروا نهضروا، ديما تدخل لكم اي حاجة قالت اختكم سميرة تدخل لكم في راسكم وتبقى مبازيه عندكم. هنا البنات، منين كيوصل الشهر وكما قلت لكم كتشدوا الميزانية وكذا وكذا وكذا، وصلنا يعني مزيان الحمد لله، الامور 5 5، يعني الدرس تحفظ. كنشدوا الميزانيه، كنتثبتوا، كنشدوا الارض، ما كنبقاوش نطيروا، ما كنبقاوش نقزقزوا. المهم هنا كتقول لك اختك سميرة، من المؤكد من المؤكد من المؤكد وضروري ضروري ضروري تنظمي لي اختي ال système ديال التقديه ديالك، التقديه ديال الهري. اول حاجة هي التقديه ديال الهري. بالنسبة للتقديه ديال الهري اللي انا دائما كنقولها لكم البنات، شحال هادي كنت كنقول لكم الورقة الورقة الورقه. اغلبية البنات كتقول لك اختي راه من بقوة الفرحة اللي كنبغي نمشي نتسخر كنسى الورقة وما كنديهاش، واللي نسات الورقة غير تنسى البزطام ما تديهش حتى هو، حيت الورقة راه خصها تكون في البزطام. منين كنقيد اللائحة ديال التقديه ديال الهري، راه منين كنسالي كنشد الورقة كنديرها في البزطام، ماش كما ما عندناش مشكل. الا كنتي من النوع اللي كتنسى الورقة ديري التليفون. انا يعني مؤخرا وليت كنقيد كلشي في التليفون ديالي حيت كنهزو معايا، ما كنسى ما والو. ماش كما انا هنا كنجي كنشوف هذيك الورقة، يا مدبره يا مقتصده، كنشوف هذيك الورقة شنو انا مقيده فيها. يعني مثلا اليوم قيدتها بالليل، نعسو وليداتي، تكونسونطريت في واحد القنيته، مول الدار عطيتو وقتو تا هو نعس، وانا بقيت واحد نص ساعة ولا ساعة مع المذكرة ديالي ولا مع الورقة وقيدت. يعني هادشي راه بالليل، ما كنجيش وكنتني الورقة يعني كنقيد فيها كلشي وتنتنيها هكا وصافي، لا، كنخليها هكاك فوق الطابله. علاش؟ حيت راه غدا الصباح ملي غادي يمشيو الدراري للمدرسة ويمشيو مول الدار للخدمة غادي نراقب الورقة اللي قيدت. هادشي هذا خصك ديريه اختي قبل ما تمشي للهري. هادشي اللي قالت اختك سميرة خاصك ديريه. يعني ملي كنرجع نعاود نقلب كنراقب، واو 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 واو، شحال كنلقى شحال من حاجة غير زايده. بحال دابا كاين شي وحدين كيديروا هذاك الشكلاط ديال الحليب، انا كنقول لكم البنات ما بقاوش تكثروا، هذاك راه ماشي صحي حقيقة، عوضوا بشي حاجة اخرى. غتقولي يا اختي سميرة انت صدعتينا بالزيتون والزيت، انا كنقولها ومازال كنقولها، الزيت والزيتون والزميطه والتقيوتات ديال الدار على قد جهدي، هادوك راه هما النفع، هادوك هما اللي غينفعوا وليداتي. ما لقيت كاع ما نديرش غير النافع، حبه حلاوة، شوية ديال الحمص، شوية الصوجه، نطحنهم ونعطيهم لوليداتي بحب، نخلطهم لهم شوية زويته بلديه ولا شوية د عسيله حره. اللي انا كنقولها دائما في البيت المغربي، غني او فقير، ضروري على الاقل واخا غير نص لتر د العسل حره تكون عندي في الدار، حتى هي كتكون من ضمن التحديات ديال السنة، والله يحسن العوان. ولكن انا كان يعني ما كناكدش على العسل الحر يكون من التحدي وكذا وكذا، لا، كنخليو داك نص لتر على حساب يعني كما كنقولوا البرد الحلاقم ولا كذا. المهم وكنهز منو جوج معلقات وتنخلط بهم وكنقاد المسائل ديالي. وراكم عارفين اختكم سميرة الا شتا عمات عمات كنمشي للماء، يعني الزميطه شتا باقي خاصها الزيت وباقا وانا درت فيها، كنمشي اختي ندير امي هذا فيها نخلط الزميطه ونخلط، المهم كنشدها منين خفافت. فانا المدبره وانا المقتصده واكيد انا سيده القرار ديالي. هنا منين كنشد الورقة وكنشوف الاغلاط اللي ما شفتهمش، اللي ما استوعبتهمش البارح وشفتهم اليوم. كندير عليهم هادي لا، هادي لا، هادي كندير عليهم الكروه، يعني هادي ما غنجيبهاش، ما محتاجاهاش، هادي ما غنجيبهاش. هذاك عليا دابا ايوا شنو والله الا قيدت داك confiture، جوج قراعيد confiture. فين غادا مسافره؟ فين غادا اختي confiture؟ البرد هذا، البرد هذا، علاش مقيده جوج قراعيد confiture؟ الا انت فيك البلية ديال هذاك الشيء، قيدي اختي غير قريعه صغيره، كاينه قريعه صغيره، ونشوف نسبه السكر شحال فيها ونراقب ونقرا ونشوفو. وكنجيب هذيك الورقة وكنشوف الاغلاط اللي قيدت فيها، يعني هي اغلاط، وهي يعني ان اللي البنادم كيتخربق. وديما المرحلة الاولى كنشوف المرحلة الثانية وكنلقاو فيها التغيير، هو ان كنقصوا شحال من حاجة. مزيان، هذه هضرت عليها. منين كنكون غادا نتقدى، اول حاجة كنفطر، تنفطر فطوري عادي باش ما كنمشيش جيعانه فيا الجوع، ما نمشيش انا نتقدى لا من الهري ولا من اي بلاصة وانا فيا الجوع، يعني ما نخرجش وانا ما فاطراش، يعني ما نخرجش فيا انا الجوع، سواء في العشية او في الصباح او علاش؟ انا نقول لك هذه عن تجربه البنات والله العظيم، يعني منين كتخرجي جربوا، منين كتخرجي ما فاطراش او ما مثلا ما مغدياش او ما دايراش مثلا goûter ولا شي حاجة، منين كتدخلي مثلا شي اسواق ولا كتبقاي يعني كبغيت هذه هذا، اللهفه سبحان الله، ملي كتكوني شبعانه معرقاها مع راسك وعاد غادا تقداي وعاد غادا كتجيبيها تمام، ما كيهمكش لا هذاك شنو هذاك اللي بان لك ولا هذاك ولا هذاك الساندويتش غادا في الطريق ولا، يعني الحمد لله كتكوني شبعانه وقنعانه. هذه نقطة من نقاط البنات اللي كنأكد عليها لالا تنسى، هو اني نمشي الحمد لله 5 5 ونمشي شبعانه، واكيد اكيد شبعانه وفرحانه وسعدانه مع اختك سميرة. ديما كتجيبيها منظمة وتجيبيها تمام. لالا لالا واختي وحبيبتي، وانا بغيت لك غير الخير، والله حتى بغيت لك غير الخير اختي وربي شاهد. ما تنسانيش اختي من التعليق وديري لي واحد ال like، الله يرحم لك الوالدين، الله يكرمك كرم السعداء اختي. يعني الهري الوريقه شنو غادي نجيب النهار الثاني نراجع عاد نمشي للهري نتقدى. هادشي اللي خصك ديروه البنات اللي باقي ما تقداوش. البنات خصكم هاد الاساسيات اللي قالت لكم اختكم سميرة هي اللي تاكدوا عليها باش تزيدوا تشيطوا، باش تزيدي شحال من حاجة ما نجيبهاش وما ناكلهاش ونرميها ولا تبقى غير معمره عليا انا في واحد البلاصة وانا ما غاديش نستهلكها. يعني لا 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 يا لاله تنسى والله العظيم الا ما راه الايام والزمان تيعلموا والايام والزمان تيقريوك. شحال من حاجة ما قريتيهاش ولكن الايام والزمان كيقريوها لك. لهذا كنزيد كنقول لك، كنزيد وكنقول لك وكنفكرك وكنذكرك باش تكوني لاله ومولاتي. ما نبغيش فلوسك يمشيو في الخاوي، ما نبغيش الريال ديالك يمشي في الخاوي في الحاجة التافهة. كل حاجة عندها وقتها، كل حاجة عندها الوقفة ديالها. هنا كنجي لتقضيه الخضر وفواكه لاله تنسى. يعني ملي كتنشد الميزانية كتجي مثلا في الاول ديال الاسبوع ما مثلا ما عنديش لا خضرة لا والو، لا انا كنعرف الحادكه راه على الاقل تكون عندك كيم جوج طويجنات في الدار، سواء دايرها في المجمد او دايرة المهم مشكمه في الدار، ولا المهم الله يجعل ما دير نهار بصله والزبيب، ولا غدلين دير غير هكا بفليفله، واحد نص كيلو فلفله مع شوية دجاج وطاجين. المهم كتزطط راسها المدبره. وبيني وبينكم راه المقتصده والمدبره راه ما يقدروش عليهم والو، راه لا بغاو تبارك الله يسيروا ليا راه كيسيروها. كنعطيهم التحية والاحترام. هنا لاله تنسى اختي وحبيبتي وبغيت لك غير الخير، غادا نمشي نتقدى يا لاله وغادي نمشي نجيب الخضرة كما كنقول مور العصر، مور العصر. وحنا عندنا هنا شي بلايص البنات والله الا المغرب وباقيين يعني مزيان. شنو كندير؟ يعني كنوض الصباح كنجمع داري، كننظف، كنقاد كل المسائل ديال البيت يعني عادي، وكنطيب فطوري وتنطيب غداتي وكنتغدى مزيان وكنجمع داري وكنقادها وتنجي. ما كنمشيش للسوق بلا ما نقيد الورقة د الخضار وفواكه. علاش؟ اما كتكوني درتي جدول الاكل ديالك اللي غتمشي تقداي عليه، او كاينين بعض الاخوات كتقول كنمشي نتقدى وتنشوف اللي رخيص عاد كنجي وكندير الورقة. فبوركتي سيدتي الجميلة مزيان. حتى هادي مزيانه. يعني ملي كنبغي نمشي نتقدى ونبغي نمشي نجيب كنقيد في الورقة شنو كياكلوا وليداتي. بحال دابا كاينين اللي وليداتي تيبغيو البطاطا، كاينين اللي وليداتي تيبغيو الشيفلور، كاين اللي وليداتي تيبغيو القصبيه، البطاطا حلوة، الحاجة اللي كيستهلكوا ولادي بزاف. الحاجة اللي كيستهلكوا ولادي بزاف هي اللي نجيب منها كيلو ونص، كيلو ونص، كيلو ونص في الاسبوع. يعني هذه التقضيه د الاسبوع، كنهضر على التقضيه د الاسبوع. غنجيب كيلو ونص، كيلو ونص من الحاجة اللي كيستهلكوا وليداتي. والحاجة الغالية ماش كماني فيها، الحاجة الغالية ما داني ليها. الخضر اللي ماشي موسميه ما ناكلهاش، اش داني ليها خوتي، راه كتكون زايدة في الثمن. حنا كنمشيو مع الخضر الموسمية اللي كتكون رخيصة وكتكون موجودة الحمد لله، وفي نفس الوقت كنحببوا لوليداتنا اي طبق من الاطباق اللي كنديرو كنحببوها لوليداتنا، لا كانوا صغار او المهم كتبقاي نتيا والفن ديالك وكيفاش كتوصليه لوليداتك. هنا كنقيد، خاصني مثلا 2 كيلو ديال البطاطا، خاصني مثلا كذا كذا، كنجي وكنقول لا هداي اش كنخربق، علاش غندير 2 كيلو ديال البطاطا؟ لا غندير غير كيلو ونص نجرب راسي، كيلو ديال الخيزو، كيلو ديال الخيار، كيلو ديال الخيار كيكون فيه 6 وقيلا ولا 7، لا كيكونوا فيه 6، ولا كانوا moyen تيكونوا فيه 7، يعني 7 ايام انا عاقلة عليها، حيت كنقول انا عندي خياره في السيمانة كيلو كيكون فيه 7 ولا 6، المهم على حساب كنجيبها تمام. كنجيب مثلا الشيفلور، دابا الشيفلور البنات داير 3 ديال الدراهم حتى 4 الدراهم، شيفلوره تبارك الله ب4 ديال الدراهم، وقيمت مثلا 10 ديال الدراهم ديال الدجاج، يعني كتجيبي مثلا فروج كتقسميه وكتخرجي منه واحد الطريف مثلا 10 دراهم ولا رابعه، وكديريها وكديري الشيفلوره، يعني زوينة. يتقام عليا انا داك الغدا كاع ب 15 درهم، غدا مفيك وكذا وكذا، وعارفه شنو جايبه وشنو دايرة. يعني كنجيب الخضرة الاساسية. بصله غالية ما عنديش كماني فيها، ما عندي ما ندير بصله، نعوضها بالثومه. والله البنات الطياب ديال الثومه كيجي غزال، كيجيش مرجرج بهذيك البصله. يعني غير جربوا، ماشي زعما البصله غالية ولا ما كليناها شنو غيوقع. ها انا والله كانت البصله غالية ب 10 دراهم فوق لا دخلتها. الثومه هما احلى الثومه والبرداده، وراه هي حتى هي الثومه زوينة. نمشي الحاجة اللي هي رخيصة، خضرة موسميه رخيصة وكنتقداها بحب وكنجي. كما كنقول لكم البنات راه بنادم كيمشي على قدو، نمشي نتقدى على قدي، نجيب اي شوف اي. كما واحد الاخت سولاتني قالت لي اختي سميرة داك المبلغ اللي قلتي لينا في la vidéo واش فيه يعني ظرف الصحة وكذا. فيه اختي، فيه اختي ظرف ديال الصحة، فيها اختي. قالت لي فيه الماء والضو؟ قلت لها لا، انا ما كنخلص لا ماء لا ضو الحمد لله، هذا من فضل الله احسانه، ولكن فلوسهم كنوظفهم حتى هما في حاجات اخرين. يعني دايرة راسي بحال اللي كنخلص الماء والضو كل شهر، فهمتوني؟ يعني انا كنحسب راسي هذاك الشيء اللي عندي الغالب الله ما عندي ما غندير. واش نمشي نشفر؟ واش نمشي غادي مسيره الايام ديالي وكناكل على قدي وكنلبس على قدي وكنسير الايام على قدي. وكما كتشوفوني اخواتاتي قناتي بلا تبخبيخ، انا راه هذاك الشيء وربي شاهد عليه اللي كنصور لكم، داك هو ال système اللي غادا به، هذاك هو ال système عندي الاساسي. الزيت البلدية والزيتون في داري، الخبز ديال الشعير والخبز ديال يعني الشعير والفرينه، عندي 2 خبزات خصني يكون من الاساسيات يكونوا عندي. اش غنقول لكم يعني اتاي لا استغنى عليه، يعني خصني البراد ديما يكون مبند في الكوزينة تبارك الله مقرقع، ولا عندي خصني ندير القهوة يعني تكون la machine القهوة محطوطة. علاش؟ باش حتى وليداتي تنعلموا هكذا، عوض غادي يمشي لهكذا الا لداع الضرورة، بحال مثلا كان شي ماتش ولا ماشي كما يعني ما غاديش نبقى ناكد عليه ونزيد وندير. المهم هنا كنضبط راسي وكان عايشه عيش على قدي. الخضرة كنمشي حتى لمور المغرب، كنلبس بالغينتي وال tenue ديالي ونجر الصاكي وكنمشي حتى لمور المغرب، وكنتجابد انا مع عباد الله وتنقلب اختي على الرخا، وتنشوف اختي بطيطه على قد حالي، وكنشوف اختي امي طنشه على قد حالي. فانا سيده قراري، انا ما كنضرب حد على يدو، ما تنقول له بززت مهما كديري اللي تسلكك. ومنين كنوصل ندير الحاجة اللي كتسلكني. فكنكون انا مرتاحة، وكنجيب ديك الخضيره وكنقادها ونتزولها وكنقادها بحب، خصني نحافظ عليها. راه اللي كتخلي الخضرة تخمج وترميها راه ما بان لي اقتصاد، راه فلفله خمجات راه انت ما بان لي اقتصاد. فهمتيني اختي؟ خاصني كلشي نجيبو تمام. فحال تما جبتي مثلا الفلفله خفتها تخسر لك شوية، اختي ديرها في الفريغو عادي، سيروا مع السهله. المهم حباباتي، يعني هادشي اللي بغيت نوصل لكم في هذا الفيديو هذا. انا بغيت نبقى غادا معكم هكا في ال rythme ديال الشهر، هكا rythme rythme rythme، حتى كلشي ان شاء الله يبقى يضبط اموره وما يبقاش تجيه ديك اللهطه ديال الميزانية ولا تجيه ديك اللهطه السوق ولا كذا ولا كذا. يعني كنوجه لك الكلام من هذا المنبر من عند اختك سميرة المدبره المقتصده اللي قرصتها الايام وعلمتها حروب الحياه. فخصك تكوني بحالي يا مدبره يا مقتصده. ضربي لي ال like اختي وكتبي لي تعليق، الله يكرمك كرم السعداء. ما كنبخلش عليكم حبابي، كل نهار كنزل لكم فيديو وماشي بالساهل، يعني مونتاج راكم عارفين، ربي شاهد عليا. عاونوني بال like ودعموا القناة وخلوا لي الاشارات مطلوقين، الله يفرحكم بوليداتكم. هذا هو اقل، يعني اقل فرحه تفرحوا بها اختكم سميرة. هي حبابي طلقوا لي المشاهدة في التليفونات ديالكم، تليفونات ديال وليداتكم، وساعدوا هذه القناة باش تزيد القدام، وضربوا باللايكات اخواتي وبارطاجيوها، ما تخسروا والو. يعني الحمد لله هذه قناة ما هي ديال تبخبيخ، ما هي ديال انا درت انا فعلت انا ها ولا، ابدا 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 ابدا. يعني هذه قناة البساطة خواتاتي، واحد الانسانة عادي تتشارك معكم الحياة ديالها عادي في العادي، ما فيا قوة تبخبيخ، ما المهم نتوما عارفين اللي عطا الله عرفتو، غا كتبوا لي في التعاليق وجاوبوني. احببتكم في الله ولا اله الا الله محمد رسول.